الأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي إن كان قل زادي في المسير إليك، فلقد حسن ظني بالتوكل عليك، وإن كان جرمي قد أخافني من عقوبتك، فإن رجائي قد أشعرني بالأمن من نقمتك، وإن كان ذنبي قد عرضني لعقابك، فقد آذنني حسن ثقتي بثوابك، وإن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك، فقد نبهتني المعرفة بكرمك وآلائك، وإن أوحش ما بيني وبينك فرط العصيان والطغيان، فقد آنسني بشرى الغفران والرضوان. أسألك بسبحات وجهك وبأنوار قدسك، وأبتهل إليك بعواطف رحمتك ولطائف برك، أن تحقق ظني بما أؤمله من جزيل إكرامك وجميل إنعامك بالقربى منك والزلفى لديك والتمتع بالنظر إليك. وها أنا متعرض لنفحات روحك وعطفك ومنتجع غيث جودك ولطفك، فار من سخطك إلى رضاك،
هاربون منك إليك، راج أحسن ما لديك، معولون على مواهبك، مفتقرون إلى رعايتك. إلهي ما بدأت به من فضلك فتمم، وما وهبتني من كرمك فلا تسلبه، وما سترته علي بحلمك فلا تهتك، وما علمته من قبيح فعلي فاغفر. إلهي استشفعت بك إليك واستجرت بك منك، أتيتك طامعا في إحسانك، راغبا في امتنانك، مستسقيا وابل طولك، مستمطرا غمام فضلك، طالبا مرضاتك، قاصدا جنابك، واردا شريعة رفدك، ملتمسا سني الخيرات من عندك، وافدا إلى حضرة جمالك، مريدا وجهك، طارقا بابك، مستكينا لعظمتك وجلالك، فافعل بي ما أنت أهله من المغفرة والرحمة، ولا تفعل بي ما أنا أهله من العذاب والنقمة، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك من بهائك بأبهاه، وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله. اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله، وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. اللهم إني أسألك من جلالك بأجله، وكل جلالك جليل. اللهم إني أسألك بجلالك كله
اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها، وكل عظمتك عظيمة. اللهم إني أسألك بعظمتك كلها. اللهم إني أسألك من نورك بأنوره، وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها، وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها، وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله، وكل كمالك كامل. اللهم إني أسألك بكمالك كله. اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها، وكل أسمائك كبيرة. اللهم إني أسألك بأسمائك كلها. اللهم إني أسألك من عزتك بأعزها، وكل عزتك عزيزا. اللهم إني أسألك بعزتك كلها. اللهم إني أسألك من مشيئتك بأمضاها، وكل مشيئتك ماضية. اللهم إني أسألك بمشيئتك كلها. اللهم إني أسألك من قدرتك بالقدرة التي استطلت بها على كل شيء، وكل قدرتك مستطيلة. اللهم إني أسألك بقدرتك كلها.
اللهم إني أسألك من علمك بأنفذ وكل علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك بأرضى وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك وكل مسائلك إليك حبيبا. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها. اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفه وكل شرفك شريف. اللهم إني أسألك بشرفك كله. اللهم إني أسألك من سلطانك بأدومه وكل سلطانك دائم. اللهم إني أسألك بسلطانك كله. اللهم إني أسألك من ملكك بأفخره وكل ملكك فاخر. اللهم إني أسألك بملكك كله. اللهم إني أسألك من علوك بأعلاه وكل علوك عال. اللهم إني أسألك بعلوك كله. اللهم إني أسألك من منك بأقدمه وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت، وأسألك بكل شأن وحده وجبروت وحدها. اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك فأجبني يا الله. يا مفزعي عند كربتي ويا غوثي عند شدتي، إليك فزعت وبك استغثت وبك لذت،
لا ألوذ بسواك ولا أطلب الفرج إلا منك، فأغثني وفرج عني يا من يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. اقبل مني اليسير واعف عني الكثير، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي، ويقينا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورضني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين، يا عدتي في كربتي، ويا صاحبي في شدتي، ويا ولي في نعمتي، ويا غايتي في رغبتي. أنت الساتر عورتي، والآمن روعتي، والمقيل عثرتي، فاغفر لي خطيئتي يا أرحم الراحمين. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء هنيئا بسرور وارتياح. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء هنيئا بسرور وارتياح. واطلب العفو من الباري الغفور أيها الصائم في يوم النشور. لك في الفردوس حور وقصور. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. أيها الصائم من خوف الإله إن عند الله فاعلم لك جاه. واقصد المعبود لا تطلب سواه.
اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء هنيئا يا محب، واجر دمع العين حزنا وانتحب للحسين السبط في جنب الفرات، مات عطشانا شهيدا محتسب. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشرب الماء هنيئا واذكر السبط الحسين، رأسه الطاهر يتلو سور الحق المبين، وأبيحت حرمات المصطفى الهادي الأمين، بمصاب للحسين قد بكته الخافقين. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشربوا الماء هنيئا واذكروا سبط الرسول، واذرفوا دمعا وعزوا أمه الطور البتول. أنبئوها بعزاء كيف داسته الخيول، رأسه الطاهر فوق الرمح في الشام يجول. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. أخبروا غاب حسين جثة فوق الرمال، وعلى الرمح الطويل رأسه الدامي يمال. أخبروا غاب أنين سبيت أسمى العيال، إن في الطف مصاب صدعت منه الجبال. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشربوا الماء هنيئا واذكروا الطفل الشهيد، كيف عبد الله يشكو ظمأ الحر الشديد، يطلب يسقى الطفل من حز الوريد. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشربوا الماء وعزوا رملة أم الشباب، ذبح القاسم غدرا ضامئا فوق التراب. ساعدوها بعزاء خففوا عنها المصاب،
إنه خطب عظيم بدر الساطع غاب. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. اشربوا الماء وعزوا زينبا ثم الرباب. إن للأكبر حزنا وأنينا وانتحاب. أشبه الناس بطاقة جسمه أمسى خضاب. إن في الطف ضحايا قطعت أسمى الرقاب. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. واطلب العفو من الباري الغفور أيها الصائم في يوم النشور. لك في الفردوس حور وقصور. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. أيها الصائم من خوف الإله إن عند الله فاعلم لك جاه. واقصد المعبود لا تطلب سواه. اشرب الماء وعجل إنه ماء مباح. اشرب الماء هنيئا يا محب واجر دمع العين حزنا وانتحب. للحسين الصبط في جنب الفرات. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح. اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح. امساك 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 يا صائمين. امساك امساك يا مؤمنين. امساك امساك امساك. غفر الله لكم يا مؤمنين. امساك امساك امساك. يا الله يا الله يا صائمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
إلهي، ألبستني الخطايا ثوب مذلتي، وجللني التباعد منك لباس مسكنتي، وأمات قلبي عظيم جنايتي، فأحييه بتوبة منك يا أملي وبغيتي، ويا سؤلي ومنيتي، فوعزتك ما أجد لذنوبي سواك غافرا، ولا أرى لكسري غيرك جابرا، وقد خضعت بالإنابة إليك، وعنوت بالاستكانة لديك، فإن طردتني من بابك فبمن ألوذ، وإن رددتني عن جنابك فبمن أعوذ. فوا أسفاه من خجلتي وافتضاحي، ووا لهفاه من سوء عملي واجتراحي. أسألك يا غافر الذنب الكبير، ويا جابر العظم الكسير، أن تهب لي موبقات الجرائر، وتستر علي فاضحات السرائر، ولا تخلني في مشهد القيامة من برد عفوك وغفرك يا أرحم الراحمين. إلهي، إليك أشكو نفسا بالسوء أمارة، وإلى الخطيئة مبادرة، وبمعاصيك مولعة، ولسخطك متعرضة، تسلك بي مسالك المهالك، وتجعلني عندك أهون هالك، كثيرة العلل طويلة الأمل، إن مسها الشر تجزع، وإن مسها الخير تمنع، ميالة إلى اللعب واللهو، مملوة بالغفلة والسهو، تسرع بي إلى الحوبة، وتسوفني بالتوبة. إلهي، أشكو إليك عدوا يضلني، وشيطانا يغويني، قد ملأ بالوسواس صدري، وأحاطت هواجسه بقلبي، يعاضد لي الهوى، ويزين لي حب الدنيا، ويحول بيني وبين الطاعة والزلفى يا أرحم الراحمين. إلهي، أتراك بعد الإيمان بك تعذبني، أم بعد حبي إياك تبعدني، أم مع رجائي لرحمتك وصفحك تحرمني، أم مع استجارتي بعفوك تسلمني.
حاشا لوجهك الكريم أن تخيبني. ليت شعري أللشقاء ولدتني أمي أم للعناء ربتني؟ فليتها لم تلدني ولم تربني، وليتني علمت أمن أهل السعادة جعلتني، وبقربك وجوارك خصصتني، فتقر بذلك عيني وتطمئن له نفسي يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا من إذا سأله عبد أعطاه، وإذا أمل ما عنده بلغه مناه، وإذا أقبل عليه قربه وأدناه، وإذا جاهره بالعصيان ستر على ذنبه وغطاه، وإذا توكل عليه أحسبه وكفاه. إلهي، من الذي نزل بك ملتمسا قراك فما قريته؟ ومن الذي أناخ ببابك مرتجيا نداك فما أوليته؟ أيحسن أن أرجع عن بابك بالخيبة مصروفا، ولست أعرف سواك مولا بالإحسان موصوفا؟ كيف أرجو غيرك والخير كله بيدك؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا
محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين بالحق حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات.